ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة إيمان أتيزان. مرحبا بكم فيديو جديد معايا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم هذا البيني او السفنج اللي على شكل ورده اللي تقدروا ديروه في الكاسكروط بكاس الحليب وبدون بيض، وكيخرج لكم كميه وفيره كيف غادي تلاحظوا. كنتمنى تتابعوا معايا الفيديو خطوه خطوه وتجربوا الوصفه، انا متاكده غادا تعجبكم بزاف وما غاديش تبقاو تستغناو عليها. دابا غادي نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. في زلافه كبيره غادي نوضعوا كوب من الحليب الدافئ، كوب ونصف من الماء الدافئ، ملعقه كبيره فوريه، نصف كوب سكر. خلطوا هذه المكونات حتى تذوب الخميره. غادي نضيف قطره من روح البرتقال، تقدروا تعوضوه بقشور البرتقال محكوكه او تقدروا ديروا فاني او اي منسم كتفضلوا. النسمه ديال البرتقال عطاتها واحد النسمه رائعه جدا جدا، جربوها وردوا عليا الخبار. بعد غادي نحتاجوا ملعقه صغيره ملح وملعقه كبيره غير ممتلئه خميره حلوه مقدار ديال خماره. من بعد بداو كتضيفوا الدقيق المغربل بالتدريج. كيف كتلاحظوا انا كنعبر بالكوب، تقدروا تعبروا بالكاس جميع المكونات وغادا تعطيكم نفس النتيجه، غير هي الكميه غادا تكون اقل. واذا عبرتوا بالكاس الملاعق اللي عبرنا بها المكونات الاخرى ما تعمروهاش بزاف. الدقيق هو حسب الخليط، ولكن كيف غادي تلاحظوا في الفيديو 2 اكواب ونصف تاع السوائل ما بين الحليب والماء هزات لي 6 اكواب ديال الدقيق. وعلى العموم كميه الدقيق كتبقى حسب نوعيه الدقيق، والاهم هو تكون العجين بالسمك الملاحظ في الفيديو، كتكون مجموعه وفي نفس الوقت كتلتصق باليد. من بعد ما تجمعوا العجين دلكوها بهذه الطريقه الموضحه في الفيديو، بقاو تشدوها وتسحبوها للاعلى تقريبا مده 5 دقائق. هاد الطريقه كتعطي نتيجه افضل. بالتجربه تاعي السفنج اللي كيكون مخدوم باليد او البيني اللي مخدوم باليد كيكون افضل من اللي كيكون مخدوم في العجانه. كيف كتلاحظوا هذا هو السمك ديال العجين، ملي كنمسوه من الفوق كيكون ما كيلتصقش، ولكن الا خشينا فيه الايادي ديالنا كيلتصق لينا في اليد. من بعد دهنوا العجين بالزيت. هذا الزيت كيساعد على الاختمار وفي نفس الوقت كيحول لان العجين يلتصق بالبلاستيك الغذائي اللي غادي نغطيو به الزلافه. غطيو الزلافه ببلاستيك غذائي ومن بعد غطيوها بمنديل نظيف وخليو العجين تختمر لمده ما بين نصف ساعه حتى ساعه حسب درجه حراره الغرفه وحسب درجه حراره الجو. كيف كتلاحظوا هكا كيفاش اختمر العجين وتضاعف الحجم ديالو. غادي نوركو عليه بالايادي ديالنا باش نحيدوا الهواء اللي تكون في الداخل ديالو. ديروا الزيت او الدقيق على سطح العمل كيف ما بغيتوا، ومن بعد غادي نديروا فيه العجين وعاد تشكلوه بهذا الشكل طولي باش يسهل عليكم القسمه ديالو. فقطعوا العجين على الشكل اللي بغيتو حسب الحجم اللي بغيتو. انا اختاريت تقسموه ل 16 قطعه بحيث حصلت على حجم متوسط في الشكل النهائي. الا عبرتوا بالكاس وقسمتوه الى هذا العدد غادي يجي الحجم الصغير. صافي من بعد شكلوا العجين على شكل دوائر كيف كتلاحظوا في الفيديو. لتشكيل العجين غادي تحتاجوا الدقيق وغتحتاجوا الورق الزبده كيف تلاحظوا قطعتوه على شكل مربعات باش نبقى نخدم عليها باش يسهل عليا الخدمه من بعد كيف غادي نلاحظوا في الفيديو لاحقا. ديروا كره العجين فوق ورق ديال الزبده وكتديروا القاع ديال الكاس في الدقيق وكديروا في قلب ديال الكره وكتبداو تقطعوا بالسكين كيف ملاحظ في الفيديو العدد ديال القطعات حسب الرغبه ديالكم. انا اختاريت انني نقطعو الى 8 قطع. من بعد كتبقاو ديروا الاصابع تاعكم في الدقيق وغتبقاو تقرصوا كل قطعه وتسحبوا للجهه الاخرى بحيث غادا تشكل لكم بحال الشكل ديال الوريقات اللي كيكونوا في الورده ويجيكم العجين على شكل ورده. الطاسه اللي فيها الكاس هي اللي غيكون القلب ديال الورده او لا المركز تاع الورده. من بعد تقدروا تعمروه بشي حاجه. كيف كتلاحظوا هذا هو الشكل ديالها كيجي رائع جدا. دابا غادي نشكل معكم وحده اخرى وغادي نصور عن قرب كيف غادي تلاحظوا. مزيان ديروا الدقيق في الفوق تاعها كيزيد يسهل اكثر، هذه حسب التجربه ديالي.
يمكن لكم تشكلوا جميع الكرات حتى تكملوا وتبداو تقليو كما يمكن لكم تبقاو تشكلوا وتقليو في نفس الوقت، ولكن ضروري تغطيو العجين بمنديل نظيف باش ما تكونش واحد القشره فوق العجين بحيث ما تخليهاش تنتفخ اثناء القلي. بالنسبه ليا انا اختار نشكل جميع الكرات ونقليهم من بعد ما نكمل. الزيت اللي غادي نقليو فيها خاصها تكون على نار متوسطه، وخاصنا نتاكدوا ان الزيت سخونه الوقت اللي غادي نبداو في القلي. الا اختاريتوا انكم تشكلوا جميع الكرات عاد تقليو، ملي تبداو عمليه القلي بداو باول وحده شكلتو. بسم الله. هنا كتهزوا العجين بالورق ديال الزبده، وهنا فاش كينفعل ورق الزبده بحيث كيبقى الشكل كما هو، ومن بعد ما كتوضعوه في الزيت كتبداو ترشوا عليه بالزيت من الفوق كيف كتلاحظوا بحيث كينتفخ اكثر وكيجي احسن. هذه القليه الاولى خليتها بالسرعه العاديه وما قطعتش التصوير باش تشوفوا شحال خدات لي تاع الوقت. غادي نخليوها حتى تحمر من التحت وتقلبوها. بالنسبه لورق الزبده كيحيد غير راسو، ملي تقلبوها تقدروا تحيدوه من الزيت. كيف كتلاحظوا ملي قلبتها يعني داك الورق ديال الزبده راه كيتحيد بسهوله، ولكن الناس اللي ما عندهمش هذا الورق ديال الزبده راه ماشي ضروري منه، هو غير كيعمل على ان الشكل كيبقى كيف ما صايبناه، كيبقى الشكل ديال الورده زوين. يعني ما يكونش ورق الزبده راه مازال يمكن لكم تصايبوها هكا في سطح العمل، ولكن ملي تبغيو تحطوها في الزيت هزوها غير بشويه وحطوها بشويه باش ما يتخسرش ليها الاختمار تاعها. نعاود ناكد عليه هو ان الزيت خاصها تكون على نار متوسطه، بحيث انها الا كانت على نار خفيفه كيقدروا انهم يشربوا الزيت بزاف، في حين الا كانت النار مرتفعه بزاف راه كيقدروا انهم يتحرقوا وما يطيبوش من الداخل. وهنا الشكل ديالها من بعد ما تحمرت من الجانبين كيف لاحظتوا ما خداتش بزاف الوقت باش تقلات. ولا عندكم ميكلات كبيره راه تكملوهم بسرعه قياسيه. شوفوا الشكل تاعها شحال زوين وكيشهي، وما تتخيلوش المذاق تاعها شحال دير، غير جربوها غادي نتحماقوا عليها. صافي غادي نستمروا في القلي حتى تكملوا جميع الوريدات. فهاد المقطع اللي داز ولدي شافهم وقال لي ماما كيبانوا زوينين، تقدر تاخذ وحده وتذوقها، وفعلا نخدعها وذاقها وعجبوه بزاف. الصراحه اهم حاجه ملي نصايبوا بحال هاد المأكولات هي انها تعجب وليداتنا وياكلوهم لينا. الله يحفظهم ويحفظ جميع الوليدات. واحد الملاحظه تقدر تنفعكم في اول تجربه تاعكم هو انه ملي تبغيو تقليوهم قبل ما ديروهم في الزيت ضغطوا على الوسط بالكاس مره اخرى بحيث كيجي الشكل احسن من انكم الا جيتو حطيتوهم. وهذا الشيء اللي لاحظت انا من خلال التجربه تاعي، كيف كتلاحظوا هاد الاخرين جا الشكل ديالهم احسن. هنا غادي نشارك معكم طريقه التقديم وطريقه التزيين، تقدروا تقدموهم وتزينوهم بالشكل اللي كتفضلوا. بالنسبه ليا اختاريت نعمرهم بمربى المشماش ورشيت عليهم سكر كلاصي مخلط مع قشور البرتقال محمصين ومطحونين كيعطيو نسمه زوينه بزاف. ومن الفوق زدت رشيت عليهم هاد النوع تاع الورد اللي كيكون خاص في تزيين الطعام، خديته من امازون. دابا نخلي لكم الرابط تاعو. جا الشكل ديالهم زوين بزاف. كتلاحظوا هنا قدمته في طبسيل كبير كنت خديته لعند صاحبتي، درت تحت منهم هاد الاوراق اللي على شكل قلوب ووضعت وريدات البيني فوق، وبنفس الشكل رشيت سكر كلاصي مخلط بقشور البرتقال ومجففه ومطحونه وعمرت قلب الوريدات بمربى المشماش. زينت بهذا الورد اللي حتى هو كيجي مع هذاك الورد اللي زينت به الطبق الاخر. كيجي مع انواع اخرى تاع الورد في باكيه وحده. دابا نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. ومن بعد نعاود نزيد الورد الاخر اللي باللون الاصفر كيف كتلاحظوا، جا الشكل رائع بزاف. البيني الشكل ديالو زوين وطريقه التزيين حتى هي جات زوينه،
وصراحه المذاق جا رائع جدا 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 ما تخيلوش. وهذا هو الشكل تاعهم، كيجيو رائعين في الشكل وفي المذاق. دابا غادا ندوق معكم وحده ما تخيلوش البنات شحال كيجيو لذاذ. وداك المذاق تاع الليمون يا سلام، كيكونوا مقرمشين من برا ورطبين من الداخل، كيكونوا شاربين الزيت وكيكونوا لذاذ بزاف بزاف. من الاحسن تاكلوهم هما باقيين سخان، ولا بردوا تقدروا تسخنوهم راه كيرجعوا بحال يلا صيبتوهم. وكيف لاحظتوا راه عطاوت كميه وفيره جدا. الا بغيتوا ديروا اقل راه تقدروا تنقصوا المقادير. نروح البرتقال اللي درت فيهم راه خديتها من امازون، غنخليكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. جربوها راه عطات مذاق زوين بزاف، ولكن كيف قلت لكم راه تقدروا تعوضوها بالقشور تاع الليمون، كنظن حتى هما غادي يعطيو نفس المذاق. المهم هادشي اللي كان بالنسبه للفيديو تاع اليوم. كنتمنى انكم تجربوهم وترجعوا لهذا الفيديو تقولوا لي شنو الراي ديالكم فيهم. غادي نكون سعيده بالتجارب تاعكم، وتقدروا تشاركوني التطبيقات تاعكم في انستغرام، غادي نكون جد سعيده الى جربتوهم. كنتمنى تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء تاعكم وعائلتكم في الواتساب والفيسبوك. ما تنساوش تشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يبقاو يوصلوكم الفيديوهات تاعي. ديروا لايك وما تنساوش كذلك تخليوا لي تعليق. واهم من كل هادشي كنتمنى تهلاو في راسكم وتكونوا فرحانين وفي صحه جيده. دابا بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم في امان الله، وشكرا جزيلا لكم.